اني متزوجة وام لاثنين اطفال. يعني انا يعني مشكلتي انه زوجي ما يصرف علي، يعني انا اهلي يصرفون علي، صار لي تقريبا يعني سنين على هذا الوضع. يعني ما عندي مشكلة بس هاي. شلون اجيب لي واحد يصرف عليك؟ اجيب لي واحد يصرف عليك؟ اجيب هسه واحد يصرف عليك؟ تقول لي هسه شو اسوي انا مثلا هسه انا شو اسوي؟ نزلت على من نزلت زعلت لانه فعلا يعني مشكلتها كلش يعني زحمة صراحة، يعني مشكلتها زحمة عيب. يعني صعدت تقولي لي انا رجلي ما يصرف علي، يعني انا شو اسوي؟ معناتها نطيحه لو مترديه لو واحد معفن حشا الزينين بال live راح يشيتك على الخاص يقول لك تعالي انا اصرف عليك. صح لو غلط يمه؟ مو كل شيء ينحكي ومو كل شيء ينصعد بال live ومو كل شيء ينقال. هو كان وياك بالكلية لو عرفتي عن طريق ال social media؟ برا الكلية، يعني قدر يلعب لعبته الشاطرة، وورا تقريبا شهر اكتشفت انه أنا حامل. مين حامل؟ منه. تزوجتوا؟ ايوه. لا.